الا مازال ما جربتي المربى او ال confiture ديال الماندارين، هذه هي الفرصه. فكنحتاج نص كيلو من الماندارين، كنقيه وكنحيد منه الخيوط اللي فيه، وكنزيد عليه نص حامضه منقيه حتى هي، و200 غرام من السكر او نص زلافه، يعني ما كاملاش رابعه، والا بغيتو تزيدوا فكيبقى من اختياركم. وكنزيد ايضا نص كاس من الماء وكنخليه يترقد في الماء والسكر واحد 15 دقيقة حتى يبان لينا السكر داب، وكنفرغو في كاسرونه وكنحطو فوق النار اللي تكون متوسطه حتى تكون كشكوشه والماندارين كله يدبال. وكنطحنو في الطحانه ديال المطيشه، ممكن نطحنو غير في الكاس ديال الخلاط، ولكن ضروري يتصفى هكذا باش كيتعزلوا لينا دوك الجلود اللي فيه وكيبقى غير اللب. وكنعاود نحط الكاسرونه فوق النار، هاد المرة تكون مهيله مع التحرك مرة مره، وضروري نحيدو ديك الرغوه اللي كتطلع الفوق. كنخليه واحد 20 دقيقة وكنفرغو مباشرة في قريعه ديال الزاج، وكنخليه حتى يبرد غير فوق ال comptoir بلا ما نغطيه ما والو، عاد كندخلو للثلاجه. وهكذا كيكون القوام ديالو ملي كيبرد، كيجي رائع ولذيذ. كنتمنى يعجبكم وتجربوه، وبالصحه والراحه.